اليوم نحكي لكم على الزيت هذه اللي راهي دايرة حاله، زيت Expert One anti-poux et lancettes. هذا الزيت دايرين بها حاله في les réseaux sociaux. شحال دير يا خوتي؟ شحال دير يا خوتي؟ جاوبوني بكل صراحة. واحد يقول لك 180، واحد يقول لك نديرها promotion. واحد شوفوا هذا الزيت راهي تتباع، منتوج جزائري. هاوليك، ديروا capture d'écran وشوفوا واش راه مكتوب فيه، شوفوا شحال تندار، شوفوا شحال دير. vente en pharmacie، ça c'est le prix Vini، c'est un produit Vinity. le prix تاعو 45,000 يا خوتي. شوفوا le prix، شوفوا شوفوا شحال. عندنا اكثر من عام وحنا نخدموا به.